وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين والله المستعان على ما تصفون وجيء على قميصه بدم كذب الله المستعان على ما تصفون وجيء على قميصه بدم كذب وجيء على قميصه
والله المستعان على ما تصفون وأسروه بضاعة الله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تاويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس